السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في قناة وصفات وحلويات سهلة. اليوم نحضر معكم حلوة لاكريم سهلة أو تورتة راقية مبسطة بكريمة خطيرة المذاق. نوجدوها كيف العادة بأبسط المكونات، بدون تعقيدات، بدون جيلاتين ولا ملونات، اقتصادية. ونخليكم مع المكونات وطريقة التحضير الحلوة لاكريم أو تورتة. بسم الله، نبدأ بالصلاة والسلام على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم وبارك على الصادق الأمين. والله يسهل على المنتخب إن شاء الله، يجيب الكاس يا رب إن شاء الله في القريب غيدخلوا بإذن الله. محتاج 4 البيضات كبارات، وإلا كانوا صغارات ديري 5. كاس كاس قل معلقة مع مرش ديال السكر، المهم كاس العنبة مع مرش كيما شفتوا راه ما معمراش. محتاجين واحد المعلقة ديال الفاني 7 غرام، المهم إلا كان عندكم الفاني شاسي ديروا 7 غرام. وغادي نطربوه بشوي بشوي كيما شفتوا درت غير شويه السكر، مازال باقي نزيد شي الاخر، ولكن خطوه خطوه باش نحصلوا على الخليط اللي بغينا باش نحضروا به، يجي اسفنجي، يجي واحد يعني جينواز او الكيك التحتاني يجي زوين اسفنجي رائع. المهم بهاد الحركات اللي تنديروا كيما شفتوا معايا، من بعد ما طربته مزيان حتى ولا على هاد اللون، تبدل ليه اللون وكذلك ضعف الحجم ديالو دائما على هاد الشكل. زدت ليه 4 كاس ديال الزيت، يعني تقريبا شي 3 المعالق تاع الزيت، معالق كبار اللي تنديرو ب3 المعالق. وغادي نزيد عليه 4 معالق 4 كاس ديال الماء عادي، وزدت فيه معلقه ديال الخل. هذاك الخل غادي يحيد ليا الزفوريه ديال البيض، ضروري ديروا الخل، المهم راه تيحيد الزفوريه، ما تخليكش يعني تجي جينواج رائع في ريحه الفاني فقط. غنحتاجو 2 كيسان لاروب ديال الدقيق كما شفتوا معايا، كاس عامر وكاس ما عامرش، يعني كاس عامر مسوح وكاس ما عامرش لاروب، 2 كيسان لاروب ديال الدقيق. بطبيعه الحال الدقيق نكونوا مغربلينو، ودرت فيها شي 7 غرام ديال الخميره ديال الحلويات. ومن التحت الفوق كما شفتوا معايا حركت من التحت الفوق، يعني باش الخليط يتجانس ليا والبيض ما يتهرش. وغندخلو الفران اللي انا مخليه تيسخن من قبل، تيكون سخن من قبل غنخليوه ما بين 10 دقائق حتى 12 دقيقه ونخرجو، لان في ساعه يطيب. وغندوزو نحضروا الكريمه اللي غندير الوسط، كريم باتيسير اللي رائع. محتاجين ليه بيضه كامله، محتاجين واحد 3 معالق ديال السكر، واحد 14 غرام ديال الفانيلا من الاحسن، و4 المعالق ديال النشا، ونص لتر ديال الحليب. كما شفتوا معايا انا درت غير الخطوات، درت كاس تاع الحليب في الاول تنخلط به كلشي، هذا الخليط ديالي النشا مع السكر مع البيض مع الفانيلا. عاده غادي نزيد الحليب اللي باقي ليا باش نكمل نص لتر، ونحطو فوق النار نخليه تيغلى مزيان على هذا الشكل، وانا ايدي فوق النار باش يبقى ليا الكريمي هوك ما يتحركش لنا من التحت. حذاري تحيدوا يديكم من فوق العافيه، ونخليه يبرد على جنب، وندوزو نحضروا واحد الكريمه رائعه رائعه بزاف اللي غنديرها حتى هي الوسط، لان هاد الحلوه راه تجي شنقول لك راه متخمه ما شاء الله. محتاجين واحد 100 ملي ديال القشره، قشطه عفوا القشطه الطريه ما تدوش عليا، اللي المهم اللي نطربوها في 50 غرام ديال الشوكولات، غندوبوهم مع بعضياتهم ونخليهم في الثلاجه على جنب. وكذلك كما شفتوا الكريمه راني طربتها بوحدها اللي غادي نحتاجها حتى هي كذلك. انا حاولت نزرب الفيديو باش يكون خفيف طريف، باش كاين اللي ما تيتفرجش في الفيديو كامل او تيجيه طويل او مهم. كما شفتوا السيرو درت غير القهوه، معلقه ديال القهوه بكاس ديال الماء طيب هي اللي درت بها. والكيكه راني شديتها قسمتها على جوج، حيت الطرف الفوقاني في الجنب والطرف الفوقاني هو هذا، والجناب هما اللي غادي نقطع وغنديرهم الوسط، الجناب ديال الحلوه كاملين. دابا كما شفتوا درت الكريمه الاولى اللي طربت العاديه، وزدت عليها الكريم باتيسير الوسط اللي خليته برد مزيان، ولا شتو تعبرد لكم او تحبرد او شي حاجه طربوه مزيان بالطراب الكهربائي باش تحصلوا على النتيجه ملمس رائع. ودرت الوسط، درت فوق الشوكولاط اختياري، بغيتو ديروا الكاع كاع ديروه، بغيتو تخلوها بلاش، مهم هاد الحلوه راه تجي خطيره بخطيره المذاق بهاد الكريمات اللي درت. كما شفتوا دوك الجناب كاملين راني حلاهم على حلاهم من النص، راك شفتوا محلولين بحال، لان الكيكه هاد الجينواز قسمتها من الوسط، طرف الفوقاني وطرف التحتاني وطروف الجناب هما اللي درت الوسط، باش ما نضيع حتى قطعه منها. كاع الجناب اللي درتهم من اللي شاطوا ليا من الجناب تاع العبار اللي عبرت بهذا المول، كلشي فكيتهم من الوسط ودرتهم على هذا الشكل، يعني باش ندير فيها 3 طبقات تجي كبيره تبارك الله ومتخمه.
هذا هو الشكلاط اللي شديته ذوبته مع الكريمه في الاول، خليته حتى برد مزيان، زدت عليه الكريمه اللي مخفوقه اللي خفقنا قبيله. صافي غنديرو طبقه حتى هو فوق هذاك الجينواز اللي عندنا اللي المهم كاع دوك كيما شفتوا غنديرو حتى هو الوسط، هانتوما غتلاحظوا معايا. المهم خلطته مزيان باش يتجانس ليا، وغنديرو في هاد الطبقه تجي رائعه. كيما شفتوا معايا درت الكريمه العاديه اللي طربت ودرت فوقها الكريم باتيسير، درت عليها البقايا ديال الجينواز كاملين، وزدت عليها هاد الكريمه تاع الشوكولاط الرائعه. المهم تتجي واحد متجانس رائع. والسيرو بامكانكم ديروا السيرو غير الماء والسكر او الحليب، لكم الاختيار. هذه الطبقه تاع الاخيره ديال الحلوه اللي انا فتحت من الوسط. المهم حاولت نزرب الفيديو كما قلت لكم باش يكون خفيف ظريف. المهم هو نخدم لكم الفائده. انتم لاحظوا معايا باقي لي الطبقه الاخيره، وكذلك بدون لا ملون ولا جيلاتين. الطبقه الاخيره داك اللي درت الرايه الحمراء اللي درت الوسط، وخا درتها غير صغيره. المهم على حساب بامكانك ديروا الكبيره اللي بغيتو. انا حقاش ولادي اكثريه يفضلوا لي الشوكولات، علاش حاولت نديرها كالغابه تاع الشوكولات. مازال غتشوفوا الطريقه باش درت داك الغابه، مازال غنتقاسمها معكم حتى هي، كل مرحله جايه بوحدها. كما شفتوا دابا شديت الحلوى طلا كريم درتها في المجمد، خليتها لي واحد السوايع بوحدها في التيقار، وشديت الشوكولات ذوبته بوحدو على نار مهيله كما شفتوا بزاف، ودهنت اللاطه بالزيت باش ما يلصقش ليا. ودابا غنحاول نسرحو رقيق، نخليه حتى ينشف مزيان، وغنديرو بحالكم بهذه الطريقه باش يجيني محكوك ملوي. باش على هذا الشكل باش ندير الغابه كما ديريت يقولوا ديك الحلوه لاكريم ديال الغابه. المهم تحصلي على الشوكولاط تيجي رائع، نزين به في الجناب ومن الفوق تيجي مذاق زوين. وهذا هو اللي قلت لكم بدون ملون. خديت فلو ديال الفريز كعرفتوه في كاس ديال الماء، فواحد المعلقه صغيره ديال النشا، ومعلقه ديال السكر كبيره. انا درت معلقه صغيره ديال السكر، زدت وحده لقيتها ناقص ما جانيش مذاق وهذاك، وغليتهم وخليتهم على جنب. دابا التزيين كما شفتوا الكريمه درت من جناب الكريمه، ودرت ليها الشوكولاط داك المحكوك اللي حنا اللي سميتو. المهم اللي شفتوا معايا الطريقه ديالو كي درت ليه. غادي نزين به كامل من الجناب وغنزين به من الفوق. كما شفتوا التزيين راه ساهل وبسيط بزاف، ولكن النتيجه رائعه. غتشوفوا معايا النتيجه كي من غنفتح الحلوه من الوسط، وغتشوفوا كي دايره الطبقات ديالها، والمذاق عرفتي راه تذوب. والله العظيم انا نحلف لكم يعني انا ماشي من عادتي تنبغي نحلف بزاف، ولكن والله طوب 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 رائعه بزاف. تنتمنى تجربوها وعاد غتفهموني علاش ندوي. دوك المذاقات ديال الكريمات تيتواتوا مع بعضياتهم، تيتلاقاو، يعني الكريم باتيسير مع الكريم الاخر مع الكريم تاع الشوكولات، واحد رائعه بزاف. وحتى هذا الشوكولات المحكوك هكا تعطيه واحد اللمسه خاصه، ديك التقرميشه وداك المذاق الرائع. المهم تنتمنى تجربيها. وتزيين الاخير كون شفتوني باش زينت داك الخضر لا عجين السكر، لما درت انا على عجين السكر لا والو. يلاه انتما غتعرفوني باش درت داك التزيين الاخير درتو بسيط، وتقريبا غيكون عندكم في كل البيت. يعني ماشي شي حاجه اللي غريبه، ولا غير انا بغيت ندير رايه بلادي. بغيت نشاركوا الفرحه مع هذا الفريق ديالنا اللي فاز وصافي. خديت الورقه ديال الليمون. المهم قطعتها طروفه على 5 طروفه، وزينت بها الوسط فقط. يعني محتاجه لا سكر لا الوان لا، يعني طورطه وحلوه لاكريم سهله اقتصاديه مبسطه راقيه وسريعه واقتصاديه، والمذاق ديالها جد ممتاز. تتهبل، قلت لكم تتهبل.